بسم الله الرحمن الرحيم. فضل يوم عاشوراء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم وهو عاشوراء، والمعنى أنه يصومه كله من أوله إلى آخره، هذا معنى الحديث، ولكن يخص منه يوم 9 والعاشر أو 10 و11 لمن لم يصومه كله، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم سئل عن صوم يوم عاشوراء فقال: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. فينبغي للإنسان أن يجتهد في صيامه، والأفضل والسنة أن يصوم 9 والعاشر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لئن عشت إلى قابل لأصومن 9 والعاشر. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحث فيه على الصيام، وفيه يوم عظيم وهو يوم عاشوراء الذي نجى الله فيه موسى ومن معه، فصامه النبي صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه. وفي حديث آخر: لئن عشت إلى قابل لأصومن 9، يعني مع العاشر، هذا هو الأفضل، أن يصام العاشر